L'équipe, c'est bon, ديفيلينا كاع. كان واحد مازال يديفيلي حتى لدوكا راح نديه يبات عندي. مازالك ديفيلي. Allez, viens, je te prends dormir, allez. La que me hizo sufrir, la que me hizo llorar, día tras día, haciéndome creer que yo era. L'équipe, دوك نفهمكم علاش حتى لدوكا مازال même pas ما قلت لكم صباح الخير. ليك شكون جابت عندي. ما كان لا عباك قد صدم لي، اقسم بالله غير صدم لي 8، قال لي دبر راسك جيت نبات عندك. Bon الناس اللي تقول لي ما وليتش مروان الجزائر، يوم ما لقيتش ال vol ما كاش، وقال نولي حتى نهار الاثنين ما لقاوليش طيارة. دابا كان مازال في مصر مع الضياف، فاهم ليك الضياف يا الضياف. J'arrive pas à faire hello، ما قدرتش اليوم. خلاص بديتي، دارت البارح 20K على بالها خلاص c'est star بيونسي. اسمعي ما رقدتش مليح على جال défilé، وكي نط لقيت رقبتي توجع، j'ai un tournicolat ما تزيديليش. ها tournicolat؟ آه. tournicolat tournicolat هذا كازوز. بزاف. ما تسمحي لي، وين قريت انت؟ وين تسمعي كلمة كولا معناتها كازوز؟ un tournicolat كي ما ترقديش مليح تجيك سطر او خالاتو راكو تشوفوا tournicolat. وشنو مالها؟ Torticolis، torticolis. شنو torticolis؟ Torticolis. ما ناكلش ça va، torticolis غير انت تحلي فمك، قلت لك تفهم. Story الاخر l'équipe، شوفوا حتى الاخر. Story الاخر، شوفوا الطيحه تاع الكلاب اللي طاحها. هاك تضحك تبعوا. انت زعما تحبي تزيدي هضره بزاف، انت على بالك ما تحشميش على عرضك انت. وشنو روحي لهنا تردك، انا اللي جبت الضياف في الجزائر شغل مور ما ترحب بها وجابت عندك هو انتيك ما خصو والو، تنمو يحس روحو à l'aise. ليك شي رجالك البيت، ليك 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 فرحان بروحك، قول هادي هكذا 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 على الملك تكون ضيف. باش تفهموا مليح، انا l'hôtel تاعي جاي في شرم الشيخ ودوكاني في القاهرة. وشرم الشيخ c'est 86 milliards de kilomètres على وين رانا. ودوكا ما كان ni bus ni avion، تسمى je suis obligé باش نزيد نبات الليلة في القاهرة. و le seul اللي عنده chambre في كاع القاهرة في اللي يعرفهم هو انا. Mais باش تبات لازم تكون الخادم تاعي اليوم، الخادم تاعي خويا. انا الخادم تاعك؟ Oui. شوف انا OK pas. الخادم تاعك شريكي. اسمع، نبات برا إيه؟ وماشي خادم تاعك. خويا بقى على خير، au revoir، الباب برك معاك. OK قالوا خادم تاعك ولا لا؟ Maldito cabaret, donde pasé los años de mi vida. Allí me enamoré, no sé cómo y por qué, de una su querer, qué hipocresía. Pero qué puedo hacer si يا فندم عزيزي ال taxieur. حبيبي حبيبي حبيبي، هل تعلم من انا؟ من انت؟ انا مروان ابن الهاشمي. إيه. جميل حناكك جميل. إيه. إيه. البطل الافريقي 2019 يا باشا، وحدين حي كون حي الجزائر تعمل فيه، والحين كون حي الجزائر تعمل فيه. يا تاكسي يا تاكسي. اسمع la langue كيفاش. بارك الله فيك. عيشة سيتي. أوه، top top الله يبارك، تغني كي الخرا هكذاك. اسمع la langue تيبي je façon شريكي جميلة أغني. Moi j'ai rêvé de l'amour. عندها حتى معنى. با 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 با. نبغي. عيش عيش بعيط. الفنان ما تهضرش معاه. ما شاء الله. شكرا. صوت حلو، حلو جدا. انا حلو، انا معروف حلو او كمو. سيبي عايشة écoute-moi عايش عايش ton بابا عايشة عايشة قولي ليا عايشة عايشة ton بابا. هذا مطرب كبير، خلوه يغني. لا اريد ان اقول. مروان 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 المطرب مروان. البلاد بلادنا ونديروا. ايوه لا اغني، لا اغني. يا خلاص ما غنى. مروان مروان ارواح، مروان مروان ارواح، مروان مروان ارواح، مروان مروان ماناش معروضين، ارواح ارواح، ما كاش كعكه، ارواح. كما قلت لكم كي نروحو نتقهواو مورايا ال directeur principal تاع الفايبر هاوليك c'est monsieur فايبر بن سالم اول عمره ان شاء الله. دوك نجي l'équipe رايح دوك نتقهوى نعاس خاطش. Bon نحاول الباب هنا في l'hôtel، تشوفوا الحيط واش خرج منه كي نحاول الباب. فهمتوا شنو هدايا؟ هادو بالك الرئتين تاع الحيط، les poumons تاع الحيط يتنفس بهم، ولا بالك الحيط بدا يبلغ خرج له الحب، بالك الحيط عنده l'acné possible هذا دير له pommade تاع الحب، c'est pas normal. Bon الناس اللي تقول لي ما وليتش مروان الجزائر، يوم ما لقيتش ال vol ما كاش، وقال نولي حتى نهار الاثنين ما لقاوليش الطياره. دابا كان مازال في مصر مع الضياف، فاهم ليك الضياف يا الضياف.